الوغ هنايا عندي هنايا دوزيام بارتي. شنو تلقى هنايا؟ تلقى ا اي جي و دي اي جي. هاد ا اي جي هذا شنو هو لو كويفيسيون، هو لو كويفيسيون تكنيك، وهذا دي اي جي هو لو كويفيسيون دو ديبوشي. الوغ الكويفيسيون تكنيك قلنا تنخدموا بلا كونسوماسيون انترميديير، حتى هنا كنخدموا بلا كونسوماسيون انترميديير، يعني في لي دو عندنا لا ميم كونسوماسيون انترميديير اللي كنلقاو في لو طابلو هنايا. يعني سي la consommation intermédiaire ديال le produit 1 par la branche 2 هي نيت، la consommation intermédiaire le produit 2 par la branche 1 هي نيت. يعني لي زاليمون كاملين اللي تيكونوا عندنا في هذا الطابلو هما نفسهم اللي تنخدموا بهم، سواء لو كويفيسيون تكنيك سواء الكويفيسيون دو ديبوشي. الاختلاف فين تيكون؟ الاختلاف تيكون او نيفو ديال لا برودكسيون. علاش؟ حيت في هاد لا برودكسيون هادي تنهضروا بلا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش جي، وقلنا حنا باللي جي هي لا برونش و اي هو لو برودوي. الوغ في هذه الحاله كنخدموا بلا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش، ماشي لا برودكسيون افيكتيف ديال لو برودوي. علاش؟ حيت فاش نجي مثلا تنقول لك ا اي جي، يعني كنقول لك ا اي هو لو برودوي و جي هي لا برونش. الوغ الا جيت مثلا وقلت لك طبق لي ديك ا اي جي في هاد ليليمون هذا، انا شنو تنعرف هنايا؟ تنعرف بلي لا كونسوماسيون انترميديير هادي هاد لو بوين شنو هي؟ لا كونسوماسيون انترميديير ديال لو برودوي 2 باغ لا برونش 1. يعني ا اي جي كي غادي تكون هي ا بي 2 بي 1 كيما كاين هنايا سي بي 2 بي 1. يعني نفس لي زيليمون اللي تيكونوا هنايا ملي كيكونوا في هما الكونسوماسيون نفسهم اللي تيكونوا في لا كونسوماسيون انترميديير. يعني هنا عندنا بي 3 وهنا عندي بي 1. الوغ بي 1 la consommation intermédiaire ديال le produit 3 par la branche 1 هي le coefficient technique ديال le produit 3 lié à la branche B1. غير هو حاجه وحده نركزوا عليها، سي كو هنايا شنو قلنا بلي لا برودكسيون ديستريبيي كتساوي لنا لا برودكسيون افيكتيف بليز او موان لي ترانسفير. امتى لا برودكسيون ديستريبيي غادي تبقى تساوي لنا لا برودكسيون افيكتيف؟ لي ترانسفير نول، لي ترانسفير زيرو الا ما كاينينش دي ترانسفير. وفاش تنقول لك ترانسفير راه تنهضر لك على لي برودوي فاتال اي لي برودوي فوازان. لو برودوي فوازان اي لي برودوي فاتال. الوغ فاش ما تيكونوش عندنا دي ترانسفير بيان سور لا برودكسيون ديستريبيي كتساوي لا برودكسيون افيكتيف. مثلا جيت قلت لك هنا، جيت قلت لك بلي بور la branche 1 la production distribuée هي la PD la production distribuée ديال la branche 1 هي 200. مثلا راه هاد 200 راه كتساوي حتى لا برودكسيون افيكتيف سي زيرو ترانسفير. هذه هي لا ريغل. الا قال لك مثلا كتكون انونسي يعني في التمرين الا ما كانوش لي ترانسفير راه تيقول لك ما كاينينش دي ترانسفير. راه هو تيقول لك يعني فاش تيقول لك البروف راه ما كاينينش ترانسفير في ليكزام، شنو كتفهم انت؟ كتفهم باللي انت لا برودكسيون ديستريبيي ديالك كتساوي لا برودكسيون افيكتيف. الا كانوا دي ترانسفير ديك الساعه عاد كتحول ولا كدير لا ريغل ديال لا برودكسيون distribuée كتساوي la production effective plus ou moins les transferts. Les transferts قلنا شنو كنقصدوا بهم؟ هما لي برودوي فاتال. لا برودكسيون افيكتيف انا شنو صنعت افيكتيفمون؟ مثلا واحد لا برونش صنعت 200 برودوي 200 اونيتي مونيتير، راه افيكتيفمون في الحقيقه راه صنعت 200 برودوي افيكتيفمون. مي لا برودكسيون ديستريبيي هي انه واش هاد 200 برودوي اللي صنعت واش ديالي او بيان ديال شي برونش اخرى. مثلا الا كانت اون برونش اخرى مثلا عندها واحد 20 كتساهم ب 20 مثلا، الا ما ترونسفيري 20 بيان سور كنقص 20 ديال لا برونش مثلا نيميرو 2 الا كنت انا لا برونش نيميرو 1 وتنديروا لي ترونسفير. داكشي عندنا بلوز او موان لي ترونسفير. ودابا نشوفوا ان اكزرسيس اللي كيشرح لنا هذا الشيء هذا. الوغ هنا شنو عندي؟ انا عندي لو طابلو نيميرو 3. هاد لو طابلو نيميرو 3 شنو فيه؟ فيه لا كونسوماسيون فينال انتيريور، لا فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس، لا فارياسيون دي ستوك اي ليكسبورتاسيون. الكماله ديال لا فونكسيون، الكماله ديال لي دو طابلو اخرين. وبيان سور لا ريغل شنو هي؟ سي كو لا برودكسيون كتساوي لا كونسوماسيون انترميديير بلس لا دوموند فينال. لا دوموند فينال فيها هاد لي زيليمون هادو
كاملين. الوغ الا بغيتي تقلب على لا دوموند فينال كتحاول تلعب غير بهاد ليكواسيون هادي، يعني اي حاجه بغيتي تقلب عليها هنايا كتبقى تقلب في هاد ليكواسيون. مثلا بغيت لا برودكسيون، عندي لا برودكسيون، بغيت لا دوموند فينال، كنشد لا برودكسيون كنقص منها بيان سور لا كونسوماسيون انترميديير وتطيح بيان سور في لا دوموند فينال. يعني كتحاول غير تلعب هادوك لي زاليمون اخرين. الوغ دابا حاليا غادي نحاولوا نشوفوا ان اكزومبل. بون هنا هنايا واحد ليكزارسيس، هذا اكزامبل، يعني اكزامبل ديال 2019 شنو عندي هنايا؟ عندي لو تي او اس d'une branche fictive se produit se présente en 3 branches A, B et C. Alors le TES ديال واحد لا branche fictive فيه 3 ديال لي branches. Alors عندي هنايا سمحوا لي على فيديو تقطع. Alors le TES عندي d'une branche fictive se présente entre 3 branches A, B et C. La production distribuée de chaque branche est respectivement 300, 400 et 200. Alors la production distribuée de la branche A هي 300, la production distribuée de la branche B هي 400, la production distribuée de la branche C هي 200. Le produit A قالوا لنا هنا est consommé par les branches A. يعني le produit A فاش كيكونسومي فاش كيتكونسومو بلا برونش ديالو كنسميوه انترا كونسوماسيون انترميديير. انترا كونسوماسيون انترميديير فاش تسمع ديما ان برودوي كونسومي بار اون برونش كنقصدو بلي كاينه مثلا لو برودوي A consommé par la branche A, le produit B consommé par la branche B, le produit C est consommé par la branche C, et donc il y a une intra-consommation intermédiaire. Et lorsque la branche consomme sa propre produit. Son propre produit. Alors, la branche A achète 50 à la branche B. C'est-à-dire que c'est un fait مزيان. فاش نقول لك لا برونش A شرات 50 لا برونش B شنو شرات؟ كما كنعرفوا لا برونش B كتصنع لنا لو برودوي B. La branche A كتصنع لنا لو برودوي A, la branche C كتصنع لنا لو برودوي C. الوغ هاد لا برونش A فاش كنقولوا راها شرات 50 من عند لا برونش B يعني ما شراتش شي حاجه اخرى من غير لو برودوي B اللي هو لو برودوي اللي كتصنع لنا لا برونش B. يعني لا برونش A il a consommé intermédiairement la branche B, le produit de la branche B. بحاجه بلغه اخرى ممكن نقولوا بلي لو برودوي B est consommé intermédiairement par la branche A. La branche A كيكونوا في لي كولون ولا كيكونوا في لي كولون. الوغ لي برودوي تيكونوا في لي لين ديال تي اس كما كنا شفنا. Cela veut dire que la branche A a utilisé le produit de la branche B qui est le produit B. يعني إذا كندرو على la consommation intermédiaire du produit B par la branche A. هادي ركزوا عليها مزيان. هنايا عطاونا اون نوفيل دوني شنو هي؟ هنايا لي انترا كونسوماسيون انترميديير. الانترا كونسوماسيون انترميديير هي لوrsque لا برونش فاش لا برونش كتكونسومي سون بروبر برودوي. عندنا لا برونش بي لو برودوي بي في هذه الحاله est consommé par la branche B. Le montant ديال 250. 250 هي la production ديال la branche B, la production du produit B par la branche B. De même, بالنسبة l'intra-consommation de la branche C, هي 60 شنو كنقصدو بها c'est que le produit C est consommé à titre intermédiaire par la branche ديالو نيت اللي هي la branche C. Alors les données دابا حنا تنحاولوا نشرحوا مزيان لي دوني. قال لك هنا لي كويفيسيون تكنيك. الوغ لو كويفيسيون تكنيك A C B هو 0.0875. لو كويفيسيون تكنيك A B C هو 0.1. با دو برودوي فاتال با دو برودوي فوازان. هنا واحد الحاجه مهمه بزاف فاش تنقول لك زيرو ترانسفير كما قلنا تساوي لنا بلي la production distribuée par exemple de la branche كتساوي est égale
L égale à la production effective de la branche. هذه شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا باللي الا كان عندك في لي دوني كان سبيسيفي، يعني البروف كتب لك تما زيرو ترونسفير او بيان ما كاينش دي برودوي فاتال او بيان دي برودوي فوازان، فخصك تعرف بلي لا برودكسيون ديستريبيي ايغال لا برودكسيون افيكتيف. عندي هنايا في هاد لي دوني هادي شنو تلقى دابا غادي نحاول نعمرها هو الطابلو ديالي. شنو فيه لا برودكسيون ديستريبيي، فيه لا برونش ا، فيه لا برونش بي، فيه لا برونش سي. ديما عقلوا على في لي كولون، هذا سيتون كولون، هادي سيتون كولون، هادي سيتون كولون. تنهضروا على لا برودكسيون اللي على لا برونش، تنهضروا على لي برونش. الوغ في لي لين، لا لين 1 لا لين 2 لا لين 3 تنهضروا على من؟ على لي برودوي. وبيان سور بي 1 هي لا برونش ا، بي A هي لا برونش A، B هي لا برونش B، C هي لا برونش C. عندي هنا PA هي لو برودوي A دو لا برونش A، هذه مهمة بزاف. يعني لو برودوي A ديال لا برونش A. B هو لو برودوي B هي المد ديال لا برونش B. وهنا C هو لو برودوي C ديال لا برونش C. في هذه الحالة هذه تلقاو لو توتال ديال لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير هنا جوج ديال لي تيب. الأولى هي لا كونسوماسيون انترميديير دو برودوي A par la branche A et par la branche B et par la branche C. شنو كنقصدوا بها؟ تنقصدوا بها بلي داك لو برودوي A راه تكونسوما من لا برونش ديالو النيت كنسميوها لانترا كونسوماسيون انترميديير، و تكونسوما لو برودوي A لا برونش B و تكونسوما لو برودوي A لا برونش C. مي هنايا كنهضروا على لا برودكسيون ولا هنا كنهضروا على لا كونسوماسيون انترميديير دو لا برونش A. شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها بلي لا برونش A راه دارت لنا لا كونسوماسيون انترميديير ديال لو برودوي A، ولا برونش A راه دارت لنا لا كونسوماسيون انترميديير ديال لو برودوي B، ولا برونش A راه دارت لنا لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش ديال لو برودوي C. هاد لو توتال هذا فاش كينفعنا؟ لو توتال اللي عندي هنا كينفعني باش نحسب لا دوموند فينال الا كانت انكوني. كومون؟ حنا كما تنعرفوا مزيان ف لا برودكسيون ايغال في هذه الحاله هذه بيسكو ما عندناش مارش كوميرسيال، ما عندناش دي تي ان، ما عندناش تي في ال. لا برودكسيون ايغال لا كونسوماسيون انترميديير بلس لا دوموند. انا هنا لا دوموند فينال الا كانت عندي انكوني كنحسب لو توتال ديال لا كونسوماسيون انترميديير تنقصها من لا برودكسيون ديستريبيي باش كنلقى لا دوموند فينال. هذه لو بروميي تيب ديال لا كونسوماسيون انترميديير اللي كنلقاوه اون كولون. الوغ لا كونسوماسيون انترميديير اون لين لا سوم ديال لين كاملين ديال لو برودوي. هنايا شنو كنلقى لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش. هاد لا برونش فاش كتنفعنا باش نحسبوا لا فالور اجوتي. La valeur ajoutée هي la production effective de la branche, bien sûr, moins, bien sûr, la consommation, bien le total, la consommation intermédiaire totale de la branche. Alors, c'est une deuxième, la valeur ajoutée, la production effective, moins la production effective mais chez distribuée, moins la consommation totale intermédiaire de la branche. Alors, شنو عندي هنايا؟ هنايا عندي selon les données عندي le produit A est consommé par la branche A, par la branche B, par la branche C. يعني ها هو le produit A. Alors هذا le produit il est consommé par la branche A, par la branche B, par la branche C. قال لنا سيدي هنا il est consommé par la branche A 20, par la branche B 100, par la branche C 30. Alors كنمشي كنحط هنا 120 130. يعني le produit A راه تكونسوما من هاد لي برونش بثلاثه. منه لا كونسوماسيون ديال لا برودكسيون لا برونش ديالي، يعني لا برونش A هي كونسومي لو برودوي. الوغ هنايا عندي قبل ديجا عندي هنايا لا نونسوماليزاج، عندي
كاينه لا برودكسيون ديستريبيو. لا برودكسيون ديستريبيو ديال لا برودكسيون ديستريبيو ديال ا هي 300. لا برودكسيون ديستريبيو ديال بي هي 400. لا برودكسيون ديستريبيو ديال سي هي 200. مزيان. قال لك اسيدي هنا لا برونش ا اشتي 50 على برونش بي. هذه خصكم تحللوها تفهموها مزيان. لا برونش ا فاش نقولوا شرات 50 بلا برونش بي، يعني ا راه شرات واحد لو برودوي كتصنع لنا لا برونش بي، وانا سولون لي دوني اللي عندي هنا لا برونش بي كتصنع لنا لو برودوي بي. هو لو برودوي بي شكون اللي شراه؟ شراتو لا برونش ا. راه بحال الا قلت لك فاش نقول لك لا برونش ا اشتي 50 على برونش بي، راه بحال الا قلت لك لا برونش بي الى فوندو 50 على برونش ا. راه بحال الا قلت لك لا برونش بي راه باعت 50 على برودوي ا لا برونش ا. كنحطوا هاد 50 هادي شنو كنقصدوا بهاد 50؟ كنقصدوا بلي لو برودوي بي il est utilisé par la branche A, ou bien la branche A, il a acheté le produit, اللي هو le produit T ديال la branche B. تفهموها مزيان. قال لك هنايا 50 اي يعني 70 من لا برونش نيميرو، يعني لا برونش نيميرو سي، لو برودوي نيميرو سي، يعني لا برونش نيميرو ا راها شرات 70 من لا برونش سي. لا برونش سي شنو تصنع لنا؟ تصنع لنا لو برودوي سي 70 من لا برونش ا شراتها من البرودوي نيميرو سي. الوغ شنو عندي هنايا؟ عندي واحد لا دوني اللي نسيتها، سي كو لا برونش ا راه شرات لنا 70 من لا برونش بي، راه بحال الا قلنا لا برونش سي، الا قلنا لا برونش سي راه باعت 70 لا برونش ا. الوغ هنا كنجي كنحط 50 و 70. هاد 50 شنو هي؟ 50 اللي عندي هنا هي لو برودوي بي اللي كونسومي بلا برونش ا، و 70 هي لو برودوي سي كونسومي نيت بلا برونش ا. هاد 250 و 60 هي لي زانترال كونسوماسيون انترميديير. شنو كنقصد بلانترال كونسوماسيون انترميديير؟ لوrsque la branche consomme son propre produit. مثلا لا برونش بي elle a consommé le produit B ديالها، و لا برونش سي elle a consommé le produit C ديالها. 250 و 60. لو بروبليم اللي عندي هنايا شنو هو؟ لو بروبليم اللي عندي سي كو à ce niveau là عندي A B C و A C B. شنو كنقصد A C B؟ هي لو كويفيسيون تكنيك هو A et G ديال من دو برودوي. إن برودوي سي ديما تبع داك لا لتر اللي كتكون في اليسر هي لو برودوي، لا لتر اللي كتكون في اليمين هي لا برونش. ديما داك لا لتر اللي كتكون في اليسر هي لو برودوي، لا لتر اللي كتكون في اليمين هي لا برونش. الوغ انا فين هو لو برودوي اللي عندي هنا؟ لو برودوي اللي عندي هو سي. لا كونسوماسيون لو كوفيسيون تكنيك ا اي جي ديال لو برودوي سي، ولكن إن برونش دو لا برونش بي، دو لا برونش بي. هنايا شنو كنقصد بهادي؟ انا نجيبها هنا تنقصد ب ا بي سي كما قلنا ديما. هذا اللي كيكون هنا هو اي، هو لو برودوي ياك اي كنرجعو لها بالبرودوي، وهذا اللي تيكون هنايا هو يعني في اليمين هو سي هي لا برونش. هذه ركزوا عليها مزيان، هذه هي لا كلي ديال تي اس، هي اللي فهمتوا اي و جي. ديما اي باش نرجعوا لهنا كتكون لنا لا فاز ديال لي برودوي كيكونوا هنايا لي برودوي، وهنا تيكونوا لي برونش، هنا تيكونوا لي برودوي، هنايا تيكونوا لي برونش. الوغ شنو عندي هنايا؟ عندي لا كونسوماسيون لو كوفيسيون تكنيك ا اي جي ديال من du produit, une produit. Le produit B, il y a le produit, alors le produit B de la branche C. غنقلب عليهم في التي اس ديالي في الطابلو ديالي. الوغ عندي هنايا لو كوفيسيون ديال لو برودوي سي، غنمشي نقلب على لو برودوي سي. ها هو لو برودوي سي une branche de la branche B. ها هي لا برونش، ها لا برونش، ها لو تندير لانتيغاسيون، تندير التقاطع ما بين لو برودوي سي و لا برونش سي. شحال عطاوني لو شيفر ديالو؟ الوغ ا سي بي
شنو هو 0.08557 وهنايا ا بي سي هو 0.1. الوغ هنايا شنو عندي لا برونش سي مع لو برودوي بي يعني لو برودوي بي كي اي consommé par la branche C هو A B C. Le coefficient technique ديال لو برودوي بي كاينه برونش سي. هكا كنفكروا في تي اس هكا كنغومبليو لي كاس ديالنا كاملين. الوغ هنايا شنو عندي واحد البروبليم شنو هو انه ما عطينيش لا كونسوماسيون انترميديير في الحاله هذه. ما عنديش لا كونسوماسيون انترميديير هنايا ديال برودوي سي لا برونش بي وما عندي لا كونسوماسيون انترميديير ديال لو برودوي بي في لا برونش سي ما عنديش. ولكن عندي لو كويفيسيون تكنيك ا سي بي ا بي سي. A, C هو لو برودوي سي و B هي لا برونش بي. هنايا A B C B هي هو لو برودوي بي و C هي لا برونش سي. لا ريغل ديالنا هي انه كنخدمو A I G هي لا ريغل. A I G هي لو برودوي G هي لا برونش C هي لو برودوي B هي لا برونش. في هذه الحالة عاوتاني B هي لو برودوي C هي لا برونش. شنو عندي هنايا؟ عندي غابين ا اي جي هادو اللي بالوردي بالغوز هادو هما لي برودوي وهادي اللي بالصفر هي لا برونش. الوغ اي هي لو برودوي و جي هي لا برونش. هنا عندي لا كونسوماسيون انترميديير سي اي جي مي على تنقسم على لا برودكسيون ايفيكتيف دو لا برونش. في هاد الحاله لا برونش شنو هي الجي. ما كنقسمش على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي ou bien chez production distribuée. La production effective. Et la production effective ديال la branche اللي في هذه الحالة هي الجي. ركزوا مزيان معايا. لي دوني ديالنا شنو تيقول لك؟ تيقول لك اودي راه عندك ا سي بي. سي هو لو برودوي و بي هي لا برونش. يعني انا على ما نقسم انا عندي هنا لا كونسوماسيون انترميديير هي اللي كنقلب عليها بيسكو سي ان كونو مي عندي ا كونو وعندي لا برودكسيون ايفيكتيف حتى هي كونو. تقولوا لي كيفاش لا برودكسيون ايفيكتيف كونو وانا عندي هنايا غير لا برودكسيون ديستريبيوي ما كاين حتى شي دوني في ليكزيرسيس كتقول لنا بلي لا برودكسيون ايفيكتيف الي كونو. لا ريبونس شنو هي لورسكو لي ترانسفير اللي هما لي برودوي فاتال لي برودوي فوازان ما كاينينش. في هذه الحاله لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش كتساوي لا برودكسيون ديستريبيوي ديالها. لا برودكسيون ايفيكتيف مثلا ديال لا برونش ا لا برودكسيون ديستريبيوي في هذه الحاله ديال لا برونش ا اللي هي 300 راه كتساوي لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش ا حتى هي 300. La production distribuée de la branche B هي 400 كتساوي la production effective de la branche B اللي هي 400 و la production distribuée de la branche C اللي هي 200 كتساوي la production effective ديال la branche C اللي هي 200. امتى هذا الشيء؟ فاش ما تيكونوش عندنا لي ترانسفير يعني لي برودوي فوازان et les produits fatals. كيفاش غادي ندير نجبد انا لا كونسوماسيون انترميديير؟ سي تري سامبل. كنحط لي دوني اللي عندي. الوغ شنو عندي هنا ا اي جي اللي هي في هذه الحاله ا سي بي كتساوي لا كونسوماسيون انترميديير سور لا برودكسيون ايفيكتيف دو لا برونش بي. لا برونش ماشي لو برودوي سطرو تحت منه. لا برونش ماشي لو برودوي. عندنا ا سي بي كتساوي 0.00875 كتساوي لا كونسوماسيون انترميديير على 400. الوغ نمشي نشوف انا لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش بي شنو هي. غنرجع للطابلو ديالي. انا عندي هنا لا برودكسيون ديستريبيوي ديال لا برونش بي هي 400 مي puisque les transferts ما كاينينش هاد لا برودكسيون ايفيكتيف لا برودكسيون ديستريبيوي اللي كاينه هنا راه هي نفسها لا برودكسيون ايفيكتيف اللي هي 400. كنقسم على 400 لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش. الخطا اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الناس هو انهم ما كيقسموش على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش مي كيقسموا على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لو برودوي. في هذه الحاله لو برودوي عندنا هو سي
كيمشيو تيقسموا على هاد لا برودكسيون هادي سي اون ايرور خاصكم تفاداوها. راه كنقسموا على لا برودكسيون ديستريبيو ديال لا برونش sachant que le produit A il appartient à la branche A, le produit B il appartient à la branche B, le produit C il appartient à la branche C. يعني la production distribuée de la branche A راه هي هذه la production effective de la branche A راه هي هذه que ce soit بالنسبه لا branche B ou بالنسبه لا branche C. صافي مزيان. الوغ شنو عندي هنايا؟ الوغ عندي 0.00875 هذه سيت اون دوني عاطينها ليا هما ها هي. عندي لا كونسوماسيون انترميديير وعندي هنا لا برودكسيون افيكتيف. ساهله كنضرب لا برودكسيون افيكتيف اي جي باش كنلقى لا كونسوماسيون انترميديير في هذه الحاله هي 35. حتى بالنسبه لهذه عندي ا بي سي شنو هي بي هي لو برودوي و سي هي لا برونش. يعني غادي نقسم على لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش ماشي ديال لو برودوي. عندي 0.1 la consommation intermédiaire de la branche de BC, il y a le produit B consommé intermédiairement par la branche C sur la production effective de C. La production effective de C هي 200. ملي جبتها راه ما كنديروش لا برودكسيون افيكتيف ديال بي في هذه الحاله، كنديروا لا برودكسيون افيكتيف ديال سي. عطاتني 20 كنجيب ديك 20 كنحطها هنايا بويسكو عندي لا برودكسيون هنا le produit B consommé par la branche C ou le produit C consommé par la branche B. Alors انا دابا عمرت لو طابلو ديال لا دوموند انترميديير ديالي، كندير لو توتال هنايا وغادي ندير لو توتال هنايا وغادي نكملو ان شاء الله. الوغ هنايا شنو عندي كما كتشوفوا هنايا عندي هنا لو توتال. الوغ هنا شنو كنحسب 120 زائد 100 زائد 30 250 50 زائد 250 زائد 20 320 70 زائد 35 زائد 60 165. فاش كنجمع هادو الثلاثه تعطيوني 735. هاد لو توتال هذا كينفعني في لا ديتيرميناسيون ديال لا دوموند فينال puisque la production égale la consommation intermédiaire plus la demande finale. La production égale la consommation intermédiaire plus la demande finale في هذه الحاله. الوغ شنو عندي هنايا عاوتاني لو توتال ديال لا برونش. هذه هي لا كونسوماسيون انترميديير دو لا برونش. الا قال لك لا كونسوماسيون انترميديير دو لا برونش كدير 120 زائد 50 زائد 70 240 كتمشي اون كولون. لا برونش كنمشيو بلي كولون، لي برودوي كنمشيو بلي لين. عندي هنا 100 250 35 30 20 60 وتنجمع التوتال ديالها. هذه اللي هنا فاش غادي تنفعنا لا ديتيرميناسيون ديال لا دوموند فينال. كي غادي نديرو ديتيرمينو لا دوموند فينال بيسكو قلنا 250 كنزيدو عليها شي حاجه باش كنلقاو 300 نورمالمون خليها 50. وهنايا عندي 400 باش نلقى ناقص 320 باش نلقى لا دوموند فينال هي 80. وعندي هنايا 200 ناقص 165. هذه هي لا دوموند فينال. هي لا دوموند فينال. الوغ هنا غادي عندي لا كونسوماسيون انترميديير فاش نحتاجها باش نشوف لا فالور اجوت. شنو عندي هنا عندي لي كوفيسيون. عندي لو بروميير كوفيسيون لو كوفيسيون تكنيك و دوزيام كوفيسيون لو كوفيسيون دو ديبوش. كيفاش كندير نحسبو لو كوفيسيون تكنيك كنشد لا كونسوماسيون انترميديير تنقسمها كما قلنا على لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش. هنايا كنشدو لا كونسوماسيون انترميديير مي ما تنقسموهاش على لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش، تنقسموها على لو برودكسيون ديستريبيوي ديال لو برودوي. الوغ هادشي علاش عندنا دي اي جي كتساوي لا كونسوماسيون انترميديير على لا برودكسيون ديستريبيوي ديال لو برودوي اي. هو هذا اي اللي تيكون هنا. غنحطو لو طابلو ديالنا وغادي نشوفو عندنا 120 لا كونسوماسيون انترميديير ها هي 100 ها هي 30 ها هي. الوغ تنحاول كوبي كولي ديك لا كونسوماسيون انترميديير اللي عندي في الطابلو. الا لاحظتوا غادي تلقاو 50 ها هي 70. الوغ درت كوبي كولي هاد لا كونسوماسيون انترميديير كامله اللي عندي هنا
كو سو سوا ا اي جي او بيان في دي اي جي. هذه واحد الحاجه كتبقى فيكس ما كتبدلش. لو بروبليم اللي كيواجهو بزاف ديال لي زيتيديون شنو هو؟ على من غادي نقسم. الوغ انا ما كنغوكومونديش يعني تخدموا تحفظوا اون ميثودولوجي مي تاناليزيو لا ميثودولوجي. علاش؟ باسكو فاش يكونوا عندنا دي ترانسفير اللي ما كيدبروش لا نوسيون ديال لا برودكسيون ديستريبيو ولا لا برودكسيون افيكتيف ما تيقدروش يجاوبوا مزيان. هذه شنو هي؟ هذه هي لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش ا. وبيسكو زيرو ترانسفير الوغ لا برودكسيون افيكتيف في هذه الحاله كتساوي لا برودكسيون ديستريبيو. ها هي التجميع. عندي هنايا هذه هي لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش ا حتى هي 300. هنايا عندي لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش ا حتى هي 300. هنايا قلنا لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش هذه هي ا اي جي. الوغ هي لا كونسوماسيون انترميديير سور لا برودكسيون افيكتيف ديال جي. جي هي لا برونش في هذه الحاله بيسكو هنايا شنو عندي؟ فاش كنجي مثلا نهضر على هاد المياه هذه، هاد المياه هي لا كونسوماسيون انترميديير دو برودوي ا باغ لا برونش بي. لا كونسوماسيون انترميديير دو برودوي ا باغ لا برونش بي. شنو كنقصد بها؟ تنقصد باللي هاد لو برودوي ا il est consommé intermédiairement par la branche B. Alors finalement le produit هو A. هنايا على ما غادي نقسم عندي 100 كنقسموها على 400 بيسكو عندي لا برودكسيون افيكتيف ديال من ديال لا برونش. فين هي لا برونش في هذه الحاله؟ هي 400. هنا عاوتاني عندي لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش فين هي 400 بيسكو انا راني كنخدم بهاد لا كونسوماسيون انترميديير ديالنا. الوغ تنقسم على لا برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش اللي كاينه هنا. فاش كنكون خدام بهاد لا كونسوماسيون انترميديير اللي كاينه هنا كنخدم بلا برودكسيون افيكتيف ديال هاد لا برونش. وفين غادي نلقى لا كونسوماسيون افيكتيف ديال هاد لا برونش؟ بيان سور هي هذه. إلا ما كانوش عندنا لي ترانسفير، إلا ما كانوش عندنا دي برودوي فوازون بيان دي برودوي فاتال، حيت هادي راه سيت اون برودكسيون ديستريبيوي. ونعاود لا برودكسيون ديستريبيوي كتساوي لا برودكسيون افيكتيف غير إلا ما كانوش لي ترانسفير وما كانوش لي برودوي فاتال لي برودوي فوازان. إلا كانوا لي برودوي فاتال وبيان لي برودوي فوازان راه ما كتخدمش، ما كتقسم على حتى شي حاجه من هادشي اللي كاين هنايا. الوغ تتحاول تخرج لا برودكسيون افيكتيف عاد تتقسم عليها. هنايا سي ان كا سبيسيال. علاش؟ باسكو ما عندناش لي ترانسفير، ما عندناش لي برودوي فاتال، ما عندناش لي برودوي فوازان كما كاين في لي دوني. الوغ تنمشي مع هاد لا لوجيك هادي. عاوتاني هنايا كنقسم على البرودكسيون افيكتيف ديال لا برونش سي هي بنتين. كنخرج هنا لو طابع، ها هو هنا كنقسم، ها هو لو كويفيسيون ديالنا. الوغ هنا نفيريفي قلنا بلي هاد لو كويفيسيون 0.00875 هو هاد لو كويفيسيون ا سي بي. كانوا عطاونا عطاونا لو كويفيسيون 0.1 راه هو لو كويفيسيون ا بي سي. بي هو لو برودوي، سي هي لا برونش. في هاد الحاله سي هي لو برودوي، بي هي لا برونش. دابا ندوزو لو كويفيسيون دو ديبوشي. لو كويفيسيون دو ديبوشي كنخليو لا ميم كونسوماسيون انترميديير كما تشوفوا راه بحال هذه. لا ديفيرونس شنو هي؟ لا ديفيرونس سي كو هنا تنقسمو على لا برودكسيون ديستريبيوي ديال لو برودوي. فين هو لو برودوي في هذه الحاله؟ هو 300. هنا عاوتاني لا برودكسيون ديستريبيوي ديال لو برودوي هي 300. اجي لا برودكسيون ديستريبيوي هنا ديال لو برودوي هي 300. باش نسامبليفي عليكم فاش تكونوا كتخدموا لو كوفيسيون دو ديبوشي باش برومييرمون ما تخلطوش ما بين واش كنقسم في ا اي جي تنقسم على لا برودكسيون افيكتيف بيان على لا برودكسيون ديستريبيوي. ديما produit, coefficient débouché, production distribuée. Coefficient débouché, production distribuée. Coefficient débouché, production distribuée. عاودها بزاف مرات كتعقل عليها. إلا لاحظتوا هنا عندي 300 400 200 هذه لا برودكسيون ديستريبيوي. حتى هنايا 300 400 200. اون دوطخ تيرم باش تسامبليفي عليك لاطاش كتقسم هاد لا كونسوماسيون انترميديير على لا برودكسيون اللي عندك هنا، لا برودكسيون ديستريبيوي اللي كاينه هنا. عاوتاني هاد 100 كتقسمها على هاد اللي كاينه هنا، 30 كتقسمها على 300، 50 كتقسمها على 250. يعني ما كتمشيش تقلب شي جهه اخرى، هي في الطابلو كتخرج لو كويفيسيون دو ديبوشي ديالك كيف ما درنا هنا. راه حافظنا بلو ميم اوردر. شنو تنقصد بحافظ على لو ميم اوردر؟ يعني شنو عندي؟
ها هي 300 ها هي 300 ها هي 400 ها هي 400 هي 200 هي 200 كندير هكا. الوغ عندي 120 على 350 على 470 على 200 كنزيد شويه 100 على 300 250 على 435 على 200 كنزيد شويه 30 على 300 20 على 400 60 على 200. الوغ الكويفيسيون دو ديبوشي كما كتشوفوا حتى هو راه غير سامبل. عندي هنايا لا فالور اجوتي. كيفاش كنحسب لا فالور اجوتي؟ لا فالور اجوتي تنحسبها لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش موا لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش ماشي ديال لو برودوي. ما تجيش تنقص لا برودكسيون ايفيكتيف نقص منها هاد 250 هادي. شنو كنقصدو بها؟ اللي لو برودوي راه كونسومي من لي برونش نيميرو 3 بيرو. حنا كنقلبوا على لا كونسوماسيون انترميديير ديال لا برونش اللي دارتها لي برودوي بثلاثه. دونك كاينه اون ديفيرونس. شنو تنجي هنا تندير لا برودكسيون ايفيكتيف ديال لا برونش ديما تنعاود راه ما عندناش دي ترونسفير داكشي علاش لا برودكسيون ايفيكتيف كتساوي لا برودكسيون ديستريبيو. عندي 300 ها هي 300 ناقص 240 الوغ كنلقى 60 هذه لا فالور اجوتي ديال لا برونش ا. لا فالور اجوتي ديال لا برونش بي هي 400 ناقص 385 هي 15. لا فالور اجوتي ديال لا برونش ديال لا برونش سي هي 200 ناقص 110 هي 90. هذه هي لا فالور اجوتي ديال كل برونش. الوغ انا نطلب مني نحسب البي. إذا كان مطلوب مني نحسب لو بي بي شنو هو لو بي بي؟ هو لا سوم دي فالور اجوتي هي 60 زائد 15 زائد 90. لو بي بي هو 60 زائد 15 زائد 90 60 زائد 15 زائد 90 هو 165. الوغ لا فيديو الثاني ان شاء الله اللي غادي نديرو غادي نحاولوا نشرحوا الحالات اللي تيكونوا فيها لي ترونسفير باش نخليو واحد الفيديو نشرحوا فيها لي ماتريس ديال اي موان ا اي موان ا وسلاكيس 1 تصاور تنديرهم في الكومونتير. والتصاور غادي نحطوهم في الجروب ان شاء الله.